شيبس دادا لو شيبس ابو جنة؟ شيبس دادا. السلام عليكم. وعليكم السلام عيني. حبيبي، كل المشاهير نزلت شيبس باسمها، منو اطيب شيبس اكلته؟ طبعا الشيبس غزا العراق بصورة مخيفه، بس لحد الان اطيب شيبس اكلته شيبس دادا. زين، شيبس دادا لو شيبس فرانكو؟ اكيد شيبس دادا. هسه راح اصعبها لك شويه، شيبس دادا لو شيبس علي شاكر؟ بدون نقاش شيبس دادا. زين، هسه راح احيرك، شيبس دادا لو شيبس ابو جنة؟ مو راح تحيرني، بالعكس الجواب كلش سهل، شيبس دادا. معقولة لهاي الدرجه؟ شنو المميز بشيبس دادا؟ شيبس دادا بي اربع مميزات، مو مميزة واحدة ولا اثنين ولا ثلاثه. المميزة الاولى: تجمع حروف كلمة BYD تربح سياره، تجمع حروف كلمة مليون تربح مليون، تجمع حروف كلمة موبايل تربح موبايل. والأكثر من هذا، المصمم اللي يصمم على شيبس دادا ويجيب 500 ألف مشاهدة يربح موبايل. شتردون بعد؟ زين، انطيني باكيت خل اذوقه، صار عندي فضول. انطيني شيبس، هذا شيبس. خنذوقه. جرب ذوق واحكي لي أمانة الله. crispy ولا غلطه. يعني من الأخير شيبس دادا يفوز ويانا وثيمان الله.